السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب قانون الجذب لمؤلفه مايكل جي لوسير، مؤلف ومدرب ورجل أعمال نشأ في برنسويك بكندا، وبصفته دارسا للبرمجة اللغوية العصبية فقد أصدر مع دارسين آخرين سلسلة كتب عن الصحة العامة بدءا من العام 1990، واشترك في برامج تدريبية أهلته للحصول على لقب مدرب تحفيزي. تعرف لوسير على قانون الجذب في العام 1995، وقد قاده هذا التساؤل عن سبب جذبه للأشياء السلبية دائما. وحينئذ اكتشف مايكل الهونا، نظام العلاج الروحي، والفينشوي، والطرق الأخرى القائمة على الطاقة الإنسانية. يقول لوسير عن الكتاب: عام 1995 درست البرمجة اللغوية العصبية لكي أفهم الطريقة التي تعمل بها عقولنا وأفكارنا، وقد قادني هذا إلى كثير من الأفكار الصائبة حول طرق تعلم الناس. وسوف تلاحظ خلال قراءتك لهذا الكتاب أن لغته سهلة وفي مستوى الشخص العادي، وقد وضعت هذا الكتاب ليكون كتابا تطبيقيا سهلا. بعض من تحدثوا عن كتاب لوسير. إن رسالة مايكل لوسير ستغير الطريقة التي ترى بها نفسك والآخرين، وقد وجدت أن كتابه هذا ملهم وعبقري. إيثيل جي لورد، مسؤول منظمات تنمية مهارات العمل الجماعي بوزارة التنمية الاقتصادية بولاية شيكاغو. يقدم مايكل لوسير هدية لمن يريد تحويل المبادئ النظرية إلى نتائج ملموسة، وهذا الكتاب سهل القراءة، سهل التطبيق، وأفضل من أي كتاب آخر مشابه. إنه مفيد حقا. ماري ماركيدنت، محاضرة ومؤلفة كتاب My Mother My Friend. إن هذا الكتاب يثبت صدق الفرضية التي تقول إن البساطة هي أفضل أسلوب، حيث يستعرض المؤلف بأسلوبه المختصر والبسيط مبادئ قانون الجذب، ثم يقدم تدريبات عملية لمساعدة القارئ على تطبيقها. أنتيجون دبليو، أمازون.com ريدر. نبذة مختصرة عن قانون الجذب. بدأت عملية الكتابة عن قانون الجذب في العصر الحديث منذ أوائل القرن العشرين، ومنذ العام 2000 كتبت العديد من المقالات والكتب حول قانون الجذب، وقد لاقت قبولا لدى نطاق كبير من الجماهير. ما الذي يجعل هذا الكتاب مختلفا؟ في رأي المؤلف يقول: الكثير من الكتب التي تدارستها كانت متوسعة في التناول النظري لموضوع قانون الجذب، ولم أستطع أن أجد في أي منها إجابة على سؤال كيف يمكنني فعل ذلك حقا. واتصاف كتابي هذا بالبساطة وسهولة اتباع إرشاداته كانت أكثر الإشادات التي تلقيتها وأحبها إلى قلبي. يدخل لوسير في صلب الموضوع ويقول: إنك تعايش قانون الجذب بالفعل. هل سبق أن لاحظت أن ما تحتاج إليه قد يحدث لك؟ أو قد يأتيك من مكالمة هاتفية مفاجئة؟ أو هل اصطدمت في الشارع بشخص كنت تفكر فيه للتو؟ كل هذه التجارب هي بمثابة دليل على وجود قانون الجذب في حياتك. يمكن تعريف قانون الجذب كالتالي: أنا أجذب إلى حياتي كل ما أكرس له انتباهي وطاقتي وتركيزي، سواء كان إيجابيا أم سلبيا. وعن علم قانون الجذب يقول: هناك أسس في علم النفس تدعم التفكير الإيجابي وتأثيره، وهناك العديد من أشكال الطاقة: الطاقة الذرية، الحرارية، الكهربية، والحركية. ولعلك تتذكر أيضا أن كل مادة تتكون من ذرات، والذرة بها نواة تحتوي على بروتونات ونيوترونات تدور حولها إلكترونات. تدور هذه الإلكترونات في الذرة حول النواة في مدارات، أوربيتالات أو مستويات طاقة تضمن استقرار الذرة. وقد يجبر الإلكترون على احتلال أوربيتالات أعلى عن طريق إضافة الطاقة إلى الذرة، أو قد يولد طاقة عندما يهبط إلى أوربيتالات أدنى.
وكما يحدث في الحالة الانفعالية، فإنه إذا تم شحن الذرات بطاقة معينة فإنها تولد قوة حافزة بحيث تشد بعضها بعضا في اتجاه واحد. بنفس الطريقة تتجاذب بها المعادن عند وضع جزئياتها في نفس الاتجاه وتكوين أقطاب إيجابية وسلبية. على هذا النحو إنما هو حقيقة تقرها الطبيعة والعلم، ويكفي أن نقول أن العلم قد أثبت أنه إذا كان هناك قوانين فيزيائية يمكن ملاحظتها وإثبات صحتها في جانب واحد، فهناك على الأرجح قوانين مشابهة في جوانب أخرى. الموجات الترددية الإيجابية والسلبية. تستخدم كلمة تردد غالبا لوصف مزاج أو شعور ينتقل إليك من شخص أو شيء ما. وهناك نوعان من الموجات الترددية: الموجات الترددية الإيجابية والموجات الترددية السلبية. وإذا ما طلعت أي قاموس لغوي وبحثت عن كل كلمة تصف شعورا فسوف تضعها تحت إحدى هاتين الفئتين، فكل كلمة تصف شعورا يولد موجة ترددية إيجابية أو تصف شعورا يولد موجة ترددية سلبية. وفي كل لحظة من حياتك تراودك موجة ترددية مزاجية أو شعورية معينة، وفي هذه اللحظة فإن الموجة الترددية والشعورية التي تراودك سوف تجعلك تصدر أو تظهر موجة ترددية إيجابية أو سلبية. على سبيل المثال، عندما يستيقظ شخص ما في صباح يوم ما شاعرا بالاضطراب وسوء الحالة المزاجية فإنه يكتسب موجة ترددية سلبية. هذا الشخص عندما ينهض من فراشه فإنه يجرح إصبع قدمه ويحاول تحميص الخبز فيحرقه، ويجد الحالة المرورية في الشوارع معقدة، ويلغي أحد عملائه موعدا كان قد حدده معه، فيجد نفسه يقول: يا ليتني ما نهضت من الفراش. ومن جانب آخر، ماذا عن مندوب المبيعات الذي يشعر بفرحة غامرة عقب إبرامه صفقة ضخمة؟ لذا فإنه يصدر موجة ترددية إيجابية، وبعدها بقليل يبرم صفقة أخرى فيجد نفسه يقول: هذا يوم سعيد. في كل من هذين المثالين ينطبق قانون الجذب، كاشفا ومحققا كل تلك الحاجات ومضيفا إليها المزيد من نفس النوعية سواء كانت إيجابية أم سلبية. الجذب غير الانتقائي. يتساءل الكثير من الناس عن سبب جذبهم للأشياء مرة بعد أخرى، فهم متأكدون تماما من أنهم لا يصدرون أي شيء سلبي. ثمة تجارب سلبية تظهر على الدوام في جانب معين من حياتهم، وذلك يحدث لأنهم يصدرون موجة ترددية سلبية بشكل غير انتقائي، وذلك ببساطة من خلال ملاحظتهم لما يحدث لهم آنيا. دائرة الملاحظة. الجذب غير الانتقائي. في الخطوة الأولى تلاحظ ما تتلقاه ويحدث لك في حياتك سواء أكان إيجابيا أم سلبيا. خطوة ثانية، بينما تلاحظ تصدر موجة ترددية معينة إما سلبية أو إيجابية. في الخطوة الثالثة يستجيب قانون الجذب للموجة التي تصدرها. وفي الخطوة الرابعة وكنتيجة لذلك تتلقى نفس الموجة التي أصدرتها أو المزيد منها سواء كانت إيجابية أم سلبية. بينما تلاحظ ما يحدث لك في مختلف جوانب حياتك بخصوص المال أو العمل أو الصحة أو العلاقات الاجتماعية إلى آخره، فإن ملاحظتك تولد شعورا، موجة ترددية تكون إما إيجابية أو سلبية. لذا لابد من فهم أهمية كلماتك. كلماتك ثم كلماتك ثم كلماتك. لماذا كل هذا التركيز يا جيل سير على الكلمات؟ يقول إن أفكارك تتألف من كلمات، الكلمات تؤدي إلى أفكار، والأفكار تؤدي إلى مشاعر، ومعنى المشاعر إما موجة ترددية سلبية أو موجة ترددية إيجابية. بعض الكلمات التي تسبب في جذبك لما لا تريد: لا تفعل ولا تكن. لا تفكر في تمثال الحرية بنيويورك. أنا أعرف أنك فكرت فيه فعلا، إذ أن كلا من عقلك الباطن وعقلك الواعي
يحذف تلقائيا الكلمات التي تقول لا تفعل ولا تكن، فعندما تستخدم هذه الكلمات فإنك في الواقع تغرس في ذهنك الأشياء التي طلب منك أن لا تفعلها. وثمة تعبيرات أخرى شائعة تعطي المزيد من الانتباه والطاقة لما لا تريد. وإليك أداة فعالة وسهلة ستساعدك على التقليل والحد من استخدام كلمات لا تفعل ولا تكن من مفرداتك اليومية. عندما تقول عبارة تحتوي على كلمات لا تفعل ولا تكن فإنك في الواقع تعطي الانتباه والطاقة لما لا تريد. ببساطة اسأل نفسك: إذن ما الذي أريده؟ وفي موضوع إعادة تشكيل المشاعر يقول لوسير: عندما تتغير كلماتك فإن موجاتك الترددية سوف تتغير أيضا. وببساطة شديدة فلكي تغير موجتك الترددية فما عليك إلا أن تغير الكلمات التي تستخدمها، والأفكار التي تفكر بها ستتغير تبعا. معادلة الخطوات الثلاث للجذب الانتقائي. الخطوة الأولى: حدد رغبتك. إن الخطوة الأولى لجعل قانون الجاذبية يعمل لصالحك هي أن تكون واضحا بشأن ما تريد. ومع ذلك فإن التحدي هو أن معظم الناس لا يجيدون معرفة ما يريدون، ولكنهم بارعون في تحديد ما لا يريدون. ومعرفة ما لا تريد هو خبر سار حقا، فكما ستكتشف خلال هذا الجزء فإن معرفة ما لا تريد سيصبح أداة مفيدة جدا لك. يسميها لوسير التضاد. فما هو التضاد؟ التضاد كما ينص عليه قانون الجذب هو أي شيء لا تحبه أو لا يبدو جيدا بالنسبة لك. هل التضاد مفيد؟ نعم، فمن خلال ملاحظة التضاد وتحديد أنه شيء لا تريده فإنك بذلك تصبح أكثر دراية بما تريد. اسأل نفسك ببساطة: إذن ما الذي أريده؟ ثمة جوانب في حياتك قد تلاحظ فيها التضاد لفترة طويلة جدا، مثل العلاقة أو الحياة المهنية أو الصحة أو المال. هدفك إذن هو الحد من التضاد في كل جوانب حياتك. في الحياة المهنية والأمور المالية والصحة والعلاقات الاجتماعية، في هذه الجوانب الأربعة يميل الناس إلى الإحساس بكثير من المشاعر السلبية وملاحظتها لفترة طويلة من الزمن، قد تصل في بعض الحالات إلى سنوات. فنتناول دراستي حالة تبينان أن الإدراك والوضوح الناتجان من عملية التضاد قد ساعد على خلق المزيد من الإدراك والوضوح. جانيس، العلاقات. تشعر جانيس 34 عاما بالتعب والإحباط لأنها كانت دائمة الارتباط بأشخاص غير مناسبين ولا يبدون الاهتمام بها، وهي تشتكي من أنها تجذب غير المتفرغين لها تماما وغير الحساسين أيضا تجاهها. فقررت جانيس استخدام قانون الجذب لجذب العلاقة المثالية بالنسبة لها. وقد بدأت عملية الجذب الانتقائي بالخطوة الأولى: تحديد الرغبة، مستخدمة تدريب الإدراك والوضوح من خلال التضاد. فما هو هذا التدريب؟ تدريب الإدراك والوضوح من خلال التضاد. جانيس وضعت جانيس قائمة التضاد الخاصة بها في الجانب ألف، حيث تذكرت 3 علاقات كونتها في الماضي خلال هذا التدريب، وقد استغرقت يومين لوضع قائمتها. قرأت جانيس كل بند في قائمتها وسألت نفسها: إذن ما الذي أريده؟ وبعدما كتبت الإجابة في الجانب باء شطبت ما يقابله في الجانب ألف. وهذه حالة دراسية أخرى في جانب الوضع المالي: تدريب الإدراك والوضوح من خلال التضاد لجريج. وضع جريج قائمة التضاد الخاصة به في الجانب ألف، حيث تذكر وضعه المالي خلال السنوات الماضية، وقد استغرق 2 ساعات لوضع هذه القائمة، وقد كان من الممكن أن يستغرق أياما لإكمالها لو أراد. وقد قرأ جريج كل بند وسأل نفسه: إذن ما الذي أريده؟ وبعدما كتب الإجابة في الجانب باء شطب كل ما يقابلها في الجانب ألف. حان دورك الآن لإكمال تدريب الإدراك والوضوح من خلال التضاد الخاص بك. اقرأ كل بند واسأل نفسك: إذن ماذا أريد؟ وأكمل الجانب باء من الورقة التدريبية. حتى هذه اللحظة
تذكر أنك لم تفعل شيئا سوى أنك قد وضعت يدك على رغبتك. ربما تكون قد شعرت بالسعادة الغامرة لتحديدك وتدوينك لما تريد، أو ربما ساورك إحساس بالشك. في الفصول التالية ستتعلم كيفية الاستمرار في معادلة قانون الجذب مستخدما الخطوتين الثانية والثالثة. الخطوة الثانية: اعط انتباهك لرغبتك. لا يكفي مجرد تحديد رغبتك فحسب، بل عليك أيضا أن تعطيها انتباها إيجابيا. فإعطاء رغبتك انتباها إيجابيا سوف يضمن دمج الموجة الترددية لرغبتك في موجتك الترددية الحالية. ومفتاح السر هنا هو تحديد رغبتك والاستمرار في أن تعطيها انتباهك، فإنك بذلك تدمج الموجة الترددية لرغبتك في موجتك الترددية الحالية. وموجتك الترددية الحالية هي ما يستجيب له قانون الجذب. باستخدام فكرة أننا نمتلك فقاعة ترددية من حولنا تختزن كل موجاتنا الترددية الحالية، ويجب أن تحرص على دمج الموجة الترددية لرغبتك في فقاعة موجتك الترددية. ما الذي أدمجه في فقاعة الترددية إذن؟ تخيل أن لديك فقاعة تحيط بك، وبداخل هذه الفقاعة كل الموجات الترددية التي تصدرها، وقانون الجذب يستجيب إلى ما بداخل فقاعتك الترددية. هل تقع رغباتك داخل أم خارج فقاعتك الترددية؟ من المهم أن تفهم أن كل أهدافك وأحلامك ورغباتك تقع خارج فقاعتك الترددية الشعورية، لأنها ولو كانت بداخل فقاعتك الترددية الشعورية لحققتها ولاستمتعت بها. يقدم لوسير أداتان لتقوية موجتك الترددية من أجل دعم رغبتك. إن أحد مفاتيح السر التي تجعل قانون الجذب يعمل لصالحك يكمن في حفظ رغباتك داخل موجتك الترددية الحالية، أي فقاعتك الترددية. لماذا قد لا يؤدي استخدام عبارات التشجيع إلى تقوية موجتك الترددية؟ العبارات التشجيعية هي كلام منطوق في زمن مضارع وتستخدم للتصريح برغبة ما، وقولك أمتلك جسدا رشيقا ومثاليا هو مثال لعبارة تشجيع إيجابية. وفي كل مرة تقرأ عبارة تشجيع فسيتولد لديك رد فعل بناء على الشعور الذي تخلقه هذه الكلمات. وتذكر أن قانون الجذب يستجيب للموجات الترددية التي تخلقها بناء على شعورك، لا بناء على كلمات محددة تستخدمها. السؤال: متى تخلق عبارات التشجيع موجة ترددية إيجابية؟ الإجابة ببساطة عندما تكون حقيقية. سأعطيك أداة تساعدك على إعادة صياغة عبارة التشجيع بحيث تكون حقيقية دائما بالنسبة لك. عندما تقول إنني في طريقي نحو، فإن تلك الجملة سوف تصبح حقيقية، وإذا كانت حقيقية بالنسبة لك فسوف تولد لديك شعورا جيدا. فبدلا من أن تقول إن لدي علاقة أسرية مثالية، تعيد الصياغة لتقول إنني في طريقي نحو إقامة علاقات أسرية مثالية. وبدلا من القول إنني أمتلك مالا وفيرا، تقول إنني في طريقي نحو امتلاك مال وفير. وهنا ستكون هذه العبارة حقيقية وستولد طاقة إيجابية وترددا إيجابيا. الأداة الثانية: أداة بيان الرغبة. بمجرد أن تكتب بيان رغبتك سوف تعيش حالة من الشعور بالإثارة والإمكانية والأمل، وجميعها إشارات على قوة موجتك الترددية والتي يمكنك معرفتها من خلال ما تشعر به. وهناك 3 عناصر في بيان الرغبة: الجملة الافتتاحية والمتن والجملة الختامية. بيان الرغبة: الجملة الافتتاحية: إنني في طريقي نحو جذب كل ما أحتاج إلى فعله أو معرفته أو امتلاكه لجذب رغبتي المثالية. بيان الرغبة المتن: استخدم الجمل الواردة بقائمة الإدراك والوضوح الخاصة بك مقرونة بهذه العبارات: أحب معرفة أن، أحب الشعور المتولد عن، لقد قررت أن، أحب فكرة أن، أشعر بالإثارة عند التفكير فيه،
بيان الرغبة. الجملة الختامية: إن قانون الجذب يهيئ ويرتب كل تلك الحاجات اللازمة لتحقيق رغبتي. بعد كتابتك لبيان الرغبة، ارجع إليه واقرأه مرة أخرى، ثم اسأل نفسك عما تشعر به. هل تسمع صوتا سلبيا ضعيفا؟ هل تحس بشعور غير مريح؟ هل يجعلك بيان الرغبة هذا تشعر بالسعادة؟ إن لم يكن كذلك، فأعد صياغة بيان رغبتك بحيث يبث بداخلك شعورا أفضل. والآن، بعد أن أكملت الخطوتين الأولى والثانية من معادلة قانون الجذب، قد حان الوقت لتطبيق الخطوة الثالثة. الخطوة الثالثة: حررها. تحرير الرغبة. والتحرير ببساطة هو غياب الموجة الترددية السلبية، والشك هو موجة ترددية سلبية. فإذا شككت في أن بمقدورك امتلاك شيء ما، فإنك بذلك تخلق موجة ترددية سلبية، وهذه الموجة الترددية السلبية قد تقلل أو تلغي الموجة الترددية الإيجابية لرغبتك. وهنا سأزودك بأدوات مساعدة لتعينك على تحرير رغبتك. لعبة التحرير. وإليك الكيفية التي تعمل بها هذه اللعبة. يرتكز عدد من الكرات الصغيرة على أعواد تخترق وعاء أسطوانيا شفافا، وهذه الأعواد تمثل المقاومة أو الشك، والكرات تمثل الرغبات، أما الكرات الساقطة فتمثل الرغبات المتحققة أو المتحررة. وأثناء اللعب يتم نزع الأعواد للسماح لبعض الكرات بالسقوط إلى قاع الوعاء الأسطواني. وكما ترى في هذا الشكل، فإن الطريقة الوحيدة لسقوط الكرات هي نزع الأعواد، وبنفس الطريقة فإن امتلاك رغبة قوية ليس بالأمر الكافي، وكلما أسرعت بالتخلص من مقاومتك أو شكك، كلما تحققت رغبتك بشكل أسرع. ولكن السؤال: من أين يأتي الشك؟ الشك يأتي من نقص الثقة. إن نقص الثقة هو فكرة متكررة تفكر فيها مرة بعد أخرى، وعندما تحتوي أفكارك على الشعور بنقص الثقة، فإنك تظهر أو تصدر موجة ترددية سلبية. كيف تستطيع التعرف على نقص الثقة لديك؟ إليك طريقة سهلة للتعرف على نقص الثقة لديك. إنها عادة ما تأتي بعد كلمة لأن، كما في العبارة الآتية: لا أستطيع لأن. وإليك بعض الأمثلة: أود تأليف كتاب ولكني لا أستطيع لأنني غير حاصل على شهادة جامعية. أود إنشاء مشروع خاص ولكنني لا أستطيع لأنني كبرت في السن. أود أن يكون جسمي أكثر نحافة ولكني أراه أمرا صعبا للغاية، لأن جميع أفراد أسرتي يتسمون بالبدانة. إذن ما هو موطن نقص الثقة لديك؟ عندما تضبط نفسك تقول كلمة لأن، فستكون قد اكتشفت أحد مواطن نقص الثقة لديك. وهنا أدوات تساعدك على تحرير رغبتك. هناك طريقتان يمكنك من خلالهما معرفة ما إذا كنت قد حررت رغبتك أم لا. الأولى: يمكنك معرفة ذلك من خلال الشعور المتولد لديك، فعندما تتخلص من المشاعر السلبية للمقاومة ستشعر بالارتياح. الثانية: ملاحظة علامات تحقق الرغبة في حياتك، فعند ظهور تلك العلامات في حياتك فاعلم أنك قد حررت رغبتك. معادلة تكوين عبارات تحرير الرغبات. عندما تسمع نفسك تقول عبارات تنم عن نقص الثقة أو وجود شك، فإنه يمكنك استخدام هذه المعادلة. وكتابة عبارات تحرير الرغبات هي أمر بسيط. ابدأ بسؤال نفسك عما إذا كان هناك شخص يفعل حاليا ما تريد فعله أو يمتلك ما تريد امتلاكه، وإذا كان الأمر كذلك فكيف يفعل الكثيرون ذلك اليوم؟ وكيف كانوا يفعلونه بالأمس؟ وإليك بعض الأمثلة: أود امتلاك جسد أكثر نحافة ولكنني لا أستطيع لأن كل أفراد أسرتي يتسمون بالبدانة. السؤال: هل هناك شخص على كوكب الأرض يختلف وزنه عن أوزان باقي أفراد أسرته؟ الإجابة نعم ببساطة.
السؤال: إذا كان الأمر كذلك فكم عدد هؤلاء اليوم وكم كان عددهم بالأمس؟ وهناك الآلاف من الرجال الذين يمتلكون أجسادا أكثر نحافة من أجساد آبائهم أو إخوانهم. مثال آخر: أود إنشاء مشروعي الخاص ولكنني لا أستطيع لأنني أبلغ من العمر 50 عاما. السؤال: هل هناك شخص في مثل سني على كوكب الأرض أنشأ مشروعه الخاص؟ الإجابة نعم. سؤال: إذا كان الأمر كذلك فكم عدد من فعلوا ذلك اليوم أو الأمس أو في الماضي؟ هناك مئات الأشخاص الذين تبلغ أعمارهم فوق 50 عاما وهم ينشئون ويديرون مشاريع ناجحة. وإليك المزيد من الأدوات التي تساعدك على تحرير رغبتك. الأداة الأولى: احتفي بالبرهان أو الدليل. تذكر أن تحقيق رغبتك يستلزم منك إزالة الشك، فالشك هو ما يحول بينك وبين تحقيق رغبتك، وأفضل طريقة لذلك هي إيجاد برهان. عندما تجد أو تحس ببرهان أو دليل على قانون الجذب فاحتفي به عن طريق الاعتراف بمدى اقترابك من الحصول على ما تريد. الأداة الثانية: سجل برهان قانون الجذب. إن الاحتفاظ بمفكرة أو كتاب براهين لقانون الجذب في حياتك سوف يساعدك على الإيمان بها بشكل أقوى. الأداة الثالثة: التقدير والامتنان. يساعدانك على إصدار موجات ترددية إيجابية، فعندما تقدر شيئا ما فإنك تظهر شعورا بالفرحة الغامرة. لذا فكر في تلك المرات التي عبرت فيها عن امتنانك لشخص ما في حياتك. لقد كانت المشاعر التي عايشتها عندئذ إيجابية بالتأكيد. الأداة الرابعة: استخدم تعبير إنني في طريقي نحو. وقول إنك لا تملك شيئا ما إنما هو طريقة أخرى للتركيز على النقص، وهو ما يولد موجة ترددية سلبية. عندما تضبط نفسك وأنت تقول إنك لم تحقق شيئا ما فلتتوقف ولتقل بدلا من ذلك إنني في طريقي نحو تحقيق ذلك. الأداة الخامسة: استخدام تعبير لقد قررت أن. قلما يستخدم الناس كلمة قررت، غير أنها وسيلة ممتازة لنقل تركيزنا بعيدا عن النقص. الأداة السادسة: استخدم تعبير يمكن حدوث الكثير. ومن الآن فصاعدا عندما تلاحظ قصور النتائج فركز على احتمال أنه يمكن حدوث الكثير. الأداة السابعة: اطلب معلومات. إننا نمتلك قدرا أقل من المقاومة تجاه قبول المعلومات، وبالتالي فإن المعلومات تأتي بسرعة لأنه ليس هناك موجة ترددية سلبية تحول دون مجيئها. الأداة الثامنة: خصص لنفسك صندوق جذب. يستخدم صندوق الجذب لجمع الأشياء التي تمثل رغبتك. تلك الأشياء التي قصصتها من أوراق المجلات والجرائد أو كتيبات الدعاية لرحلات تود القيام بها، أو حتى بطاقات الأشخاص الذين تود العمل معهم. وفي كل مرة تضع فيها شيئا داخل صندوق الجذب فإن ما تضعه معنويا في الحقيقة هو الأمل، والأمل موجة ترددية إيجابية. الأداة التاسعة: اخلق فراغا. يتطلب الفراغ شيئا يملؤه. لنفترض على سبيل المثال أنك تبحث عن المزيد من العملاء، فمن خلال ترك مساحة في خزانة ملفاتك للعملاء الجدد، أو حتى تخصيص ملفات فارغة تحت عنوان عملاء جدد، فسوف يحدث شيئان: سوف ترسخ النية بأنك تريد جذب عملاء جدد، وسوف تخلق فراغا أيضا ينبغي أن يملأ. الأداة العاشرة: اسمح لقانون الجذب بالتفكير في رغبتك. في تلك اللحظة التي تضبط نفسك تقول فيها لا أعرف كيف أفكر في ذلك، لا أدري أين أبحث، لا أعرف كيفية إيجاد هذه المعلومات، لا أدري ما هي الخطوة التالية. توقف وقل لنفسك هذه ليست مهمتي، فسوف أسمح لقانون الجذب بالتفكير فيها. وهنا يحين وقت اتخاذ الإجراءات والتحرك نحو التنفيذ.
ينتقل جيل لوسير إلى ما وراء معادلة الخطوات الثلاث، ويقدم هنا 3 عناصر. العنصر الأول: كن أكثر وفرة واجذب المزيد من المال. العنصر الثاني: العلاقات وموجاتك الترددية. والعنصر الثالث: الآباء والمعلمون تعلموا كيفية تدريس قانون الجذب للأطفال. كن أكثر وفرة واجذب المزيد من المال. من خلال صنع شعور بالوفرة بشكل أكبر ولوقت أطول، فإننا نضعه ضمن فقاعاتنا الترددية لمزيد من الوقت، وبالتالي فسوف تزيد الوفرة في حياتنا. بإمكانك أيضا أن تكتشف مصادر أخرى للوفرة بالنسبة لك. العلاقات وموجاتك الترددية. هل لاحظت أنك عندما تقابل شخصا لثوان معدودة فإنك تقول لنفسك إنني لا أطيقه، وفي أوقات أخرى عندما تقابل شخصا آخر فإنك تستطيع إقامة علاقة صداقة معه في ثوان معدودة؟ إن موجاتك الترددية تشبه الموجات الترددية للمذياع، فعندما تشعر بالسعادة ويكون كل شخص في حياتك إيجابيا، وبوسعك القول بأن موجاتنا الترددية تصل إلى 98.5 بمقياس التردد الموجي للمذياع. ولعل البعض قد لاحظ أنه عند زيادتهم لتردداتهم الموجية فإنهم قد بدأوا في جذب أشخاص ذوي عقليات وموجات ترددية مماثلة. صديقك السلبي. قد يتساءل البعض: كيف أجذب شخصا سلبيا إذا كان ترددي الموجي عاليا؟ والإجابة في غاية البساطة: إنك لم تختر جذبه بالضرورة، فالشخص السلبي في حياتك قد يكون شريك حياتك أو زميل عمل أو ابنا أو أبا أو جارا. كيفية الحفاظ على ترددك الموجي الإيجابي. في المرة التالية عندما يتصل بك شخص سلبي ويبدأ في التحدث عن مدى بؤس حياته أو عن مدى كراهيته لوظيفته أو عن عدم امتلاكه للمال الكافي، فأمامك خياران. الخيار الأول: يمكنك الدخول في ذلك الحوار الذي يقلل ترددك الموجي حتى يتناسب مع تردده الموجي. الخيار الثاني: عندما تسمعه يتحدث عما لا يريده فيمكنك ببساطة أن تسأله: إذن ما الذي تريده؟ وعندما ينتقل الشخص السلبي مما لا يريد إلى ما يريد فإن كلماته سوف تتغير، وعندما تتغير الكلمات فسوف يصدر ترددا موجيا أعلى، وحينما يرتفع تردده الموجي فإنه يقترب من ترددك الموجي. في هذا الجزء يقدم جيل لوسير نصائح لجذب علاقات مثالية. النصيحة الأولى: لا تخبر أحدا بفشلك. وتذكر أن قانون الجذب لا يعرف ما إذا كنت تتذكر شيئا ما أو تتذمر منه أو تبدي قلقك بشأنه، فقانون الجذب ببساطة يحقق لك ما تركز عليه. النصيحة الثانية: كون قائمة التضاد الخاصة بك. وتكوين قائمة بكل تلك الأشياء التي لم تحبها في ذلك الشخص، وغير كل بنود التضاد في قائمتك إلى شيء آخر تريده بوضوح. النصيحة الثالثة: ضع نهاية لهذه العلاقة إذا لم تبدو سليمة. في الجزء الأخير من هذا الكتاب يقدم جيل لوسير للآباء والمعلمين تعلموا كيفية تدريس قانون الجذب للأطفال، ويقول ببساطة: عند تعليم الكبار يشيع استخدام كلمات مثل استجلاء وترددات موجية وتزامن ودوام حسن الحظ والتوافق، أما عند تعليم قانون الجذب للأطفال فيستلزم التحدث إليهم بما يتناسب مع مستوى تحصيلهم اللغوي باستخدام كلمات يستطيعون استيعابها وفهمها. مثلا بدلا من استخدام عبارة ترددات موجية استخدم كلمة مزاج. اجعل الأطفال يتبنون مفهوما جديدا عن طريق إجاباتهم على أسئلة من وحي تجاربهم. ويقول جيل لوسير: لقد استخدمت صورة مفتاح لمصباح كهربائي على السبورة موضحا موقع التشغيل والإغلاق، وكان التشغيل يعني الشعور بحالة مزاجية إيجابية، بينما الإغلاق يعني الشعور بحالة مزاجية سلبية. وقد طلبت منهم كتابة كلمتين
بخط كبير: لا تكن ولا تفعل. ثم شرحت لهم أنه عند استخدامنا لهذه الكلمات فإننا نشعر بالسلبية، ثم طلبت منهم إعطائي أمثلة على استخدام هذه الكلمات في حياتهم، وإليك الأمثلة. اقترحت عليهم قراءتها معا بصوت مرتفع، وقد اتفقوا جميعا على أن مجرد ترديد بنود القائمة بصوت مرتفع قد خلق شعورا سلبيا. وتعلم الأطفال أن السر في تغيير حالتهم المزاجية السلبية يكمن في طرح سؤال بسيط جدا على أنفسهم، ففي كل مرة كانوا يسمعون فيها أنفسهم وهم يقولون لا تفعل أو لا تكن، كانوا يسألون أنفسهم: إذن ما الذي أريده؟ ومع مراجعة قائمة لا تفعل ولا تكن الخاصة بهم، توصلنا إلى قائمة إذن ما الذي أريده. وفي الختام يقول جيليوسير: الآن وقد تعلمت كيفية استخدام قانون الجذب للحصول على المزيد مما تريد والقليل مما لا تريد، فإنه يمكنك البدء في استخدام التدريبات والأدوات الواردة في هذا الكتاب مباشرة. وتذكر أن التدريبات الواردة بالخطوة الأولى والثانية والثالثة بالإضافة إلى تدريبات أخرى كلها متاحة مجانا على الإنترنت. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.